علاش كنشوفوا غير الناس فين وصلوا؟ علاش ما كنفكروش في راسنا حنا خاصنا نوصلوا؟ اكيد الا كان عندك طموح وشجاعة ورغبه غادي توصل. جبت لك خدمة غير من الدار، تكون راجل سوا مرا، تكون العمر ديالك غير فايت 18 عام، بتليفونك بالويفي ديالك ادخل لك واحد ال salaire اللي زوين، يكون عندك مدخول شهري فوق ما كتوقع. غتخرجي ما غتهزي كاتالوج وما غدوري على ناس. لك شركة اوروبية مختصة في المواد التجميل الطبيعية وحتى النباتية، كتصنع في سويسرا، وحتى العطور اللي كتصنع في فرنسا بجوده عالية، اللي فتحات الفرع ديالها في المغرب، وكتعطيك متجر الكتروني كتبيعي وتشري فيه في 27 دولة اوروبية وحتى في المغرب. اكيد الناس اللي في اوروبا كيتخلصوا بالاورو، والناس اللي في المغرب كيتخلصوا بالدرهم. الشركة هذه مضمونه 100% وموثوق منها. شوفي اختي les salaires ديال الناس شحال تبارك الله ما شاء الله كيخرج لهم في الشهر. شوفي تبارك الله هذه، شوفي عاوتاني هذه. ديروا لك اختي une formation، وضروري كيبداو معاك من ال zéro حتى كتوصلي لهاد les salaires اللي وصلوا له هاد الناس. هاد الغزالة كتسناي، نوضي اختي تبعيني يلا نخدموا.